الله أكبر. الآبون 23/2/2013، الشهيد البطل بنيان بدر الدين عوان. الله أكبر. دمشق القابون. أبو أيمن. أبو أيمن عوان. هذا ما نعرف هذا. ما بعرف.